أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم غادي نشرحوا فيه اكزامبل ديال ان باسان فوسفات، ان باسان سيديمونتير اللي غادي نشرحوا فيه لو باسان فوسفاتي دو ماروك، او غادي نشرحوا فيه ما يسمى بالصخور الرسوبيه. اهم صخور رسوبيه في المغرب اللي هي الصخور الفوسفاتيه. بعدين كما كتشوفوا الصوره كتبين احواض الفوسفات في المغرب، يعني الطريقه ديال استخراج الفوسفات، يعني التحويل ديالو والطحن ديالو. هذه بعض الصور من مناجم الفوسفات. هذه صورة أخرى. إذا أهم المناجم الفوسفات سكون ابري برينسيبو جيزمون دو فوسفات او ماروك كاين ولاد عبدون، قنطور، مسقالة، بوكراع. إذا بالنسبة لولاد عبدون كاينة في خريبكة، قنطور يوسفية، باسان دو مسقالة ودومين دو نوغ أتلازيك حدا شيشاوا، بخي دو شيشاوا سكون ابري لو جيزمون دو بوكراع. إلي أواد الذهب ودومين صحارية. اذا لي فورم دي روش فوسفاتي او ماروك. شنو هي انواع الصخور الفوسفاتيه تلقاو في المغرب؟ دونك لي روش فوسفاتي سون دي كالكير ou des grès phosphatés avec des débris d'ossements, des concrétions et des granulations de phosphate. دونك هاد الصخور الرسوبيه تلقاو في المغرب هي عباره عن صخور دو كالكير دو ناتير كالكير غري، مع تواجد بعض لي ديبغي او اجزاء ديال العظام، لي كونكريسيون اللي هي فضلات متحجره، و غرانولاسيون دو فوسفات اللي هي بعض الحبيبات الفوسفاتيه جوسكا 76%، يعني حتى ل 76% من هاد المكونات كنلقاو على هاد الشكل. سو ديرني بروفيان دو لا ديكومبوزيسيون دورغانيزم بوبلور لا مير. دونك هادشي راجع الى تحلل الحيوانات ولا الكائنات اللي كانت كتعيش في وسط بحري، نوتامون دي زانيمو سويفون، خصوصا الكائنات التاليه لي بواسون وسيرتو لو بواسون اوسو، يعني مثلا الاسماك اللي عندها العظام ولا الاشواك بحال الراي، لاغاي، الرايه، لي غوكان، القروش، لي ريبتيل مارا اي بارفوا دوريجين كونتينونتال، بعض الزواحف البحريه وكتكون غالبا من مصدر اللي هو قاري، باغ اكزومبل بليوزوسور، موزاسور، كروكوديل اي ليزار. غادي نوريكم صور لهاد الديناصورات المنقرضه. الكروكوديل راهم باقين حاليا، هي عباره عن ديناصورات يعني باقي كتعيش لحد الان بحال لي كروكوديل و لي غوكان. Les chairs en se décomposant dans certaines conditions formant le phosphate. دونك اللحم ديال هاد الحيوانات يعني بعد تحلليه عطانينا الفوسفات، ce qui forme désormais la roche qui contient les fossiles. دونك هاد التحلل ديال هاد الكائنات عطالينا صخور غنيه بالمستحدثات. on distingue parmi les sédiments phosphatés le sable phosphaté. دونك من بين المكونات الصخور الرسوبيه كاين سكون ابل الرمل الفوسفاتي، كالكير فوسفاتي او الكالكير فوسفاتي، لي دون دو روكان او اسنان ديال القروش. دونك هذه صوره ديال بليوزوسور. دونك هي عباره عن يعني كيشبه الزاحف، ولكن هو هاد الاطراف ديالو الي ادابتي بوغ لا مير. هاد الاطراف ديالو فهي يعني بيان متكيفه مع السباحه في البحر. هذا موزاسور اللي هو الشكل ديالو بحال الكروكوديل، غير هو يعيش في البحر. فوالا دونك مقارنه مع الغوكان، دونك الموزاسور كبير بزاف، الحجم ديالو تيوصل حتى ل 18 متر. اوتودوس اوبليك حتى هو واحد النوع ديال انواع القروش الكبيره اللي الحجم ديالو مقارنه مع الانسان فهو حجم كبير جدا، كيقدر يوصل حتى ل 12 متر. Donc, les gisements des phosphates au Maroc présentent trois types essentiels de roches phosphatées ou faciées phosphatées. Donc, الفوسفات في المغرب كتكون من ثلاث أنواع يعني أساسية من الصخور الفوسفاتية. Phosphate sableux granulaire, le calcaire phosphaté et le phosphate siliceux. Donc, le phosphate granulaire, c'est quoi? Donc, est le plus répandu. Donc, ce phosphate, على شكل حبيبات هو أكثر تواجدا. Il est exploité actuellement. Il est constitué de grains phosphatés très fins comme les oolites,
دونك شنو هما لي زوليت المكونه لهاد الفوسفات غرانولير؟ لي زوليت اللي هما structure résultant de la précipitation chimique des phosphates sous forme de couches successives autour d'un noyau siliceux, grains de sable organique, microalgues, coquilles de plancton. دونك هذا هو لو سابل غرانولير ولا بلوتو لو فوسفات غرانولير. دونك شنو هما لي زوليت؟ هما عباره يا اما كتكون حبيبات ديال الرمل ولا كتكون بقايا ديال لي كوكي. هما هادو لي كوكي ديال الحيوانات اللي عندها الصدفات. دونك تيجي الفوسفات كيحيط لينا دونك بريسيبيت اوتور ديال هاد لي نوايو، هاد النواه اللي كتكون يا اما اورغانيك يعني ناتجه عن حيوانات، او كتكون مينيرال يعني ناتجه عن يا اما دي غران دو سابل ولا دي غران d'autres sédiments. Les tests des foraminifères complètement partiellement phosphatés. Donc هادو هو les tests de foraminifères هما هادو. دونك les tests de foraminifères او يعني الكراباس او السكيليت ديالهم هي عباره عن كائنات يعني صغيره الحجم، راهي 200 ميكرومتر. دونك فهي كتشاف فقط باستعمال المجهر. ودونك علاش حنا قدرنا نتوصلوا ليها؟ لان تلقاو هاد السكيليت ديالها باقا. Donc c'est une squelette siliceuse et ce qu'on appelle les grains de glauconie, minéral riche en fer se formant au milieu marin. Donc glauconie de لون اخضر، هذا اللون الاخضر تلقى في لا روش سيديمونتير سي لا glauconie. هو هذا. Le calcaire phosphaté est une roche compacte constituée d'éléments phosphatés cimentés par calcaire cristallisé. دونك عندي لو كالكير فوسفاتي هي عباره عن صخور يعني صلبه متكونه من مواد فوسفاتيه. لي كونديسيون دو فورماسيون دي سيديمون فوسفاتي او ماروك، اذا ظروف تواجد هذا الفوسفات. دونك لو فوسفات دي ماروك ont été déposés sur une très longue période allant du Crétacé du Maastrichtien environ 80 مليون داني. اذا توضع الفوسفات كان على واحد الزمن اللي هو طويل نسبيا، اللي تقريبا تيوصل حتى ل 80 مليون سنه، كيمشي من الكريتاسي حتى l'Éocène inférieur. Des colonnes stratigraphiques suivantes montrent la répartition des niveaux caractérisant les dépôts phosphatés selon les zones géologiques du bassin du Nord et leur temps géologique de formation. Donc هاد لي كولون ستراتيغرافيك كتبين لينا يعني متى توضع الفوسفات. دونك كتلاحظوا دونك هادو هما لي كوش فوسفاتي اللي توضعوا بشكل فجائي في هاد النيفو هذا. دونك غادي نشوفوا كيفاش وعلاش توضعات في هذا المستوى هذا. Donc les colonnes stratigraphiques est un schéma qui représente la succession du couche sédimentaire dans un milieu donné sous forme d'une coupe verticale. Donc هاد العمود الصخري فهو عبارة عن يعني تراتب طبقات رسوبية في واحد المكان معين بطريقة أفقية، اللي كيمكن لنا من اننا نعرفوا يعني l'épaisseur de la couche et leur position les uns par rapport aux autres. هاد البوزيشنمون دو كوش غادي تشوفوه خصوصا في الدرس الموالي اللي فيه لي برينسيپ دو ستراتيفيكاسيون. دونك اللي غادي نعتمدوا فيه على التموضع ديال الطبقات الصخريه. دونك شنو غادي يمكن لينا مناش غنفهموا؟ دونك la de certains colonnes stratigraphiques permet de déterminer certaines caractéristiques du couche phosphatée اللي هي forte condensation des séquences phosphatées dont les couches ne dépassent que des dizaines de mètres. دونك الطبقات اللي كتكون غنيه بالفوسفات ما كتجاوزش عشرات ديال الامتار. apparition soudaine de faciaux phosphatés يعني ظهور مفاجئ لهاد الصخور الفوسفاتيه. La durée de sédimentation de roches phosphatées est relativement courte. Donc زمن توضع ولا ترسب الصخور الفوسفاتيه فهو نسبيا قصير، فقط كيوصل ل 20 مليون سنه. اذا هو مقارنه في سكون ابل او نيفو دو ليشيل ستراتيغرافيك ولا على مستوى السلم الزمن الجيولوجي في 20 مليون سنه، فهو زمن اللي هو قصير جدا مقارنه مع عمر الارض اللي كيوصل حتى 4 مليار سنه. Les roches phosphatées s'altèrent de façon rythmique avec d'autres couches. Donc plutôt d'autres roches. Donc كيبان لينا ان الصخور الفوسفاتيه كتبان بواحد الشكل اللي هو منتظم ومع صخور اخرى. دونك شنو هي الظروف هذه اللي مكنت من تكون هاد الصخور الفوسفاتيه؟ دونك كاين مجموعه ديال النظريات
اللي كتفسر ظهور الفوسفات. دونك اول نظريه هي سكون ابي تيوري دوريجين مينيرال دو فوسفات او النظريه المعدنيه. L'origine de phosphate dans le roche phosphatée est due au coulis volcanique ou au thermal sous-marin ainsi qu'à l'altération au lessivage du roche volcanique continentale riche en apatite. دونك بالنسبه لهاد النظريه المعدنيه كتقول بان الصخور الفوسفاتيه نتيجه عن براكين اللي غنيه بماده الاباتيت اللي هي مصدر ديال الفوسفات. دونك وتم تسرب ديال هاد الاباتيت الذوبان ديالها نحو مكان اللي كيسمح بترسب هاد الصخور الفوسفاتيه. بالنسبه للنظريه المواليه اللي هي نظريه دوريجين بيولوجيك دو فوسفات او نظريه بيولوجيه dit de la fait de la richesse des sédiments phosphatés en fossiles de vertébrés. Cette théorie considérait que l'origine de phosphate dans ces sédiments est due à l'altération chimique et biochimique des restes d'animaux au fond des bassins sédimentaires. Le phosphate libéré réagit avec d'autres minéraux pour donner le phosphate. إذا بالنسبة للنظرية البيولوجية فهي نتيجة عن أن هذا الفوسفات فهو ناتج عن تفاعل كيميائي وبيوكيميائي مع بقايا الحيوانات التي تتواجد داخل الأحواض الفوسفاتية والأحواض الرسوبية مع مواد معدنية أخرى وكونت لنا هذه الصخور الفوسفاتية. لكن النظرية الحديثة والأكثر يعني تشيعا وأكثر اعتمادا هي نظرية ديال كازاكوف اللي هو اعتمد وجمع بيناتهم جمع بين النظرية المعدنية والنظرية البيولوجية وخرج لنا واحد النظرية اللي هي أن la source principale des phosphates contenus dans les roches phosphatées est l'apatite, minéral présent en grande quantité dans les roches éruptives. L'altération de ces roches par les eaux météoriques libérait le phosphate minéral qui est transporté par les eaux superficielles vers la mer. Au niveau des eaux marins, le phosphate est intégré dans le cycle biologique essentiellement par le plancton qui, après leur mort, reconstitue le phosphate au niveau des eaux marins par l'action de bactéries qui minéralisent la matière vivante, ce qui assure la libération de phosphate et de CO2. اذا النظريه ديال كازاكوف شنو تيقول؟ لاحظوا معايا هذا الرسم هذا. دونك في هذه المنطقه اللي كتمكن لنا من هذه المنطقه لان ترسب الفوسفات كيتواجد في المنطقه ديال البلاطو كونتينونتال. دونك هاد الفوسفات منين كيجي؟ هو ناتج عن تحلل هاد الصخره ديال لاباتيت اللي كتواجد في الاعماق نتيجه عن صعود طيارات بارده اللي كتسموا لي زابويلينغ. دونك صعود هاد الطيارات كيمكن من صعود هاد الفوسفور الى هاد السطح اللي كيتواجد فيه هاد لي بلانكتون او الحيوانات البحريه. دونك تقوم بتثبيت هاد الفوسفور وتثبيته بيولوجيا ثم يتم تحرير هذا الفوسفور من بعد عندما عندما تموت هذه الكائنات. بالتالي الموت ديال هذه الكائنات أو الموت ديالها يؤدي إلى ترسب الفوسفات في هذه المنطقة. La sédimentation de phosphate nécessite la remontée des eaux profondes riches en phosphore et CO2 vers la surface. Cette remontée permet la séparation des carbonates de calcium en premier lieu suivi des phosphates de calcium. La phosphatogénèse ou تكون phosphate se déroule à des profondeurs qui varient entre 50 et 200 mètres à deux conditions. Présence de liaisons directes entre les bassins continentaux et les milieux océaniques. Donc هنايا كيكون تواجد قريب بين واحد الباسان اللي تيكون كونتينونتال وباسان اللي تيكون اوسيانيك. علاش؟ لان هاد الكونيكسيون هاد التواصل بيناتهم تيمكن من توصيل هادوك التيارات البارده المحمله بالفوسفور الى هاد الاماكن. بريزون دو كورون مارين اسوندونس كونو بي زابولينغ كي ديبلاس لي زو سومارين ريش اون فوسفور. دونك هو تصعد هاد التيارات يمكن من يعني تثبيت الفوسفور على هاد الكائنات الحيه. اذا من بعد غادي نستطيعوا باش اننا نديروا الخريطه الجغرافيه القديمه لاحواض الفوسفات بالمغرب. اذا كاين نظريتين اللي كتمكن من اننا نرسموا هذه الخريطه. النظريه الاولى ديال تخاب و ايرباغ الموديل الاول. دونك شنو كيقول لنا هذا الموديل اولا هاد لي دو سافون هاد جوج العلماء اش كيبروبوزي comme quoi le centre et l'ouest du Maroc étaient submergés par une mer
épicontinentale en liaison avec l'océan Atlantique. Les sédiments phosphatés se sont déposés sur des fonds de faible profondeur alors que les zones profondes ne connaissent aucune sédimentation de phosphate. Donc شنو بروبوزاو ان المغرب الجزء المغرب يعني الوسط والشرق ديال المغرب كان يعني مغطى بواحد البحر اللي هو جزئيا يغطي القارة، يعني مرتبط بالقارة بحال يعني بحال مثلا البحر الأطلسي. دونك هذا البحر هذا مكن من ترسب الفوسفات في دي بروفوندور، يعني في أعماق اللي هي ما كتجاوزش واحد عمق اللي هو كبير. فوالا. بالنسبه للنظريه الثانيه والموديل الثاني اللي هو ديال سالفان وبيجو، دونك شنو تيقول عندنا la mer phosphate était sous forme de golfe de faible profondeur en liaison avec l'océan Atlantique et séparée par des terrains émergents. donc انه تيقول ان ترسب الفوسفات هو كان ترسب على شكل خلجان اللي هي يعني فيها مناطق يعني عميقة ومناطق غير عميقة. مناطق عميقة فيها ظروف كتمكن من ترسب الفوسفات، واماكن اخرى ما كتمكنش من ترسب الفوسفات. دونك غادي نشوفوا الصوره الاولى. دونك هذه هي لا فيغور ديال ايربيغ. دونك ان عندي صعود ديال البحر، عندي مد بحري ديال المحيط الاطلسي اللي كيمكن ليا من تواجد هاد المنطقه اللي كتكون مغموره بالماء ديال البحر، وبالتالي كتمكن ليا من تواجد ظروف ترسب الفوسفات. بالنسبه للموديل الثاني اللي هو ديال بيجو، تيقول ان هاد الاماكن ديال ترسب الفوسفات عباره عن خلجان مرتبطه بالبحر. فوالا. دونك من بعد فيها مناطق اللي هي عميقه اللي هي هذه كتمكن من ترسب الفوسفات، ومناطق اللي هي مرتفعه اللي ما كتسمحش بترسب الفوسفات. وهكذا نكون سالينا هذا الجزء هذا المتعلق بلي باسان فوسفاتي دو ماروك. نشوفكم في الفيديو المقبل.